اليوم أيها الأصدقاء سوف نتعلم كيف نأخذ نسخة احتياطية من هذا الملف الذي نعمل عليه، ويتم إنشاء مجلد ويتم تسمية المجلد بالتاريخ والساعة الذي تم نقل الظرف فيه. لنتابع مع بعض أنه لدينا هذا الملف الذي نعمل عليه وهو موجود ضمن السي سطح مكتب ضمن مجلد جي. هذا المجلد البرمجة أنشأته، كتبت باك خط سفلي اسم الملف الإكسل مع امتداده، ومن الداخل تم إنشاء أيضا مجلد تم تسمية التاريخ وتحديد التوقيت مع الدقائق والثواني، وفي داخله هذا الملف أخذت نسخة عنه وهو يعمل. فإذا إن الملف الآن نحن سوف نضغط الزر البرمجة وهو يعمل يأخذ نسخة عنه. هذه هي الأسطر البرمجية القليلة. هذه هي الأسطر، تبدأ بعدة متغيرات تأخذ الحالة الافتراضية، ثم المتغير الأول يأخذ اسم الملف، والمتغير الثاني يأخذ الخط المائل، والمتغير التالي يأخذ المسار الموجود فيه الملف، والتالي يأخذ دمج بين كلمة التي هي باك واسم الملف. فإذا والمتغير التالي يأخذ تنسيق ليسمي فيه المجلد. هذا التنسيق هو التاريخ والتوقيت حسب ما اليوم، حسب اللحظة الحالية. أما المتغير التالي يأخذ عملية دمج لإنشاء المجلد الأول، ثم هنا عملية دمج لإنشاء المجلد الثاني. سوف نكتفي الشرح إلى هنا ولنجرب مع التوضيح. نطلب F5 ينتقل بنا ويعطي المتغير الأول الاسم. فإذا تم معرفة اسم الملف، تم إعطاء المتغير الخط المائل، والمتغير الثالث تم معرفة مسار الملف، والتالي تم تسمية متغير لكي يتم إنشاء مجلد له. وهنا يتم الآن وهنا مجلد الثاني. هنا الآن يتم عملية دمج لدي المسار ولدي الخط المائل ولدي الاسم. فإذا دمج ثلاث متغيرات لنلاحظ الناتج. هذا هو الثلاث متغيرات. وهنا المتغير الثاني الذي هو المسار، الخط المائل، والاسم المجلد، ثم الخط المائل، ثم اسم المجلد الثاني الذي سوف يكون في لحظتها. لنعطيه أوكي. نلاحظ أن المتغير الأخير أخذ هذا الامتداد الكامل. لكن الآن عندما نطلب نحن التنفيذ يقول هل المجلد موجود؟ إذا كان غير موجود يتم إنشاؤه، وإذا كان موجود يتم إنشاء المتغير الثاني. فإذا لنلاحظ الإف ماذا سوف تفعل؟ إنها تجاوزت لأن المجلد موجود. وماذا سوف تفعل الآن؟ فإذا المجلد غير موجود، إنها المجلد غير موجود. فإذا سوف يتم إنشاء المجلد الأول، وسوف يتم إنشاء المجلد الثاني. وفي المرحلة الأخيرة سوف يتم حفظ الملف على هذا الأساس. تم حفظ الملف وانتهت البرمجة. لنلاحظ ما تم
تفعيله، فإذا الملف أصبح موجودا ضمن المجلد الأول والمجلد الثاني. من البرمجيات جدا مهمة، طبعا نشكر الجهة التي تم عرضها على اليوتيوب، وقمت أنا بإعادة شرحها وتنسيقها وترتيبها. نتابعكم ونلقاكم كل يوم إن شاء الله، نلتقي غدا.